هلا بزوار موسى بن جعفر. شنو شو ابيض بابيض اليوم وعلم عراقي، منين انت معمي؟ انا وهذا وليدي شهداء جسر الائمة، وجايين نزور موسى بن جعفر عليه السلام. وانا استشهدت بالاربعينيه مال الامام الحسين. وانا الشهيد على الساتر بالحشد الشعبي. حبيبي انا بتشرين استشهدت، دخانيه ضربتني براسي. خويا شهيد ثورة عاشوراء، طلقة جت بصدر. على راسي، اتشرف بيكم، تعالوا خلنا نخدمكم. لا عمو، انت ضحكت واستهزئت بينا، خدمتك ما نريده واحنا رايحين. وبس وقفوا عمو خلنا حاكيكم، انا ما ضاحك عمي. عمو وقفوا، ما ضاحك والله. هذا.